هاد القضية ديال المرأة اللي كتقولوا بغيتيو تنتفضوا عليا، انتفضوا أسيدي، انتفضوا راكم انتفضتيو، جبتيو 100 امرأة حشمتيو بريوسكم قدام البرلمان، ومشيتيو جبتيو الصحفية المعلومة ولم تنفعكم في شيء ووليتيو دايرين الفضيحة في ريوسكم، عاود بغيتيو تجيبوا شي 100 أخرى جيبوهم ولا 200، ولا بغيتيو نديرو شي استفتاء شكون النساء اللي بغاو هاد التوجه ولا هاد التوجه أنا مستعد، وذيك الساعات إلا طيحوني غير العيالات أنا نمشي فحالي والله ما نبقى، والله، العيالات إييه، مالهم؟ هكا كبرنا كنسبيوهم وهما فرحانين ما عندهم حتى مشكل. كاين شي واحد عندو تيجيه تفويض من قبل العيالات ولا النساء؟ كيفاش هاد الشي؟ هاد الانتفاضة كتهددينا بثورة النساء الأخت ديريها، ديري هاد الثورة وطيحي هاد الحكومة وولي أنت كاع رئيسة حكومة مالك، اشكون اللي حبسك؟ ترأسي الحزب ديالك، علاش الحزب ديالك ما كيبانوش فيه النساء في القيادة؟ علاش الحزب ديالك ما كيبانوش فيه النساء في القيادة؟ راكم عندكم أصل تجاري فاسد ولن تنجحوا به، فهمتي ولا لا؟ وما غاديش. السيد الرئيس، السيد الرئيس، والله إلا عجيبة هادي، أنا كندافع. إيوا اسمحي لي.